بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اليوم اول وحده تدريبية تجمعنا، ان شاء الله يومين او ثلاثة المنتخب يكمل، وان شاء الله هي المباريات يعني اللي جاية، مباراة الامارات، مباراتين هي يعني نقول ال chance الاخير والمباراتين الاخيرات ان شاء الله التاهل. ان شاء الله يا رب العالمين الله يكتب لنا لعبتين فوز ونتاهل للملحق الثاني ان شاء الله. والله ان شاء الله اتمنى من الجمهور انه صح انه الفترة اللي فاتت دعم المنتخب، نتمنى منهم بعد دعم اكثر، ونتمنى احنا قوتنا ناخذها من يمهم ان شاء الله بمباراة البصره، ويا رب ان شاء الله التوفيق للفريق. قادرين على التاهل لكاس العالم؟ اكيد ان شاء الله، يعني الاجواء والتفاصيل تمر بحالات ايجابية اكيد. تعرف الملحق اللي صار بالسعودية مو سهل على اي منتخب يشارك به. 4 نقاط جيدة برضو السعودية ومفصليه ب3 ايام، يعني اكو تفاصيل صارت. الحمد لله رب العالمين انه بعدنا بالروح الايجابيه، اكيد المنتخب راح يكون ان شاء الله جاهز للمباراتين. كابتن فهد، الجماهير تقول وعود وعود وعود، وماذا بعد ذلك؟ ماكو وعود، يعني ماكو واحد اليوم يوعد، خلاص يا كرة قدم، فوز وخسارة، تعادل. يعني كل من يوعد بالوعد هذا بغير كرة القدم الوعود، بس كرة قدم بيها ثلاث جزئيات. ان شاء الله احنا نشتغل على الجزئية اللي هي اهم، اللي هي الفوز المباراتين، ويا رب ان شاء الله التوفيق.